منذ الأزل والعلاقات بين البلدين تزداد عمقا وترابطا فهذه هي الكويت لا زالت وستبقى تتشح بسواد الحزن على رحيل ملك السلام والرحمات الملك الراحل عبدالله بن عبدالعزيز السعود طيب المولى ثراه وهي تبكيه بدموع الوداع لقد رحل فقيدها الكبير بجثمانه فقط لكن إنجازاته ستبقى خالدة شمخة بيننا كشموخ أعلام النصر إن فجر يوم الجمعات الماضي الثالثة والعشرين من يناير في الكويت كان فجرا يختلف عن كل فجر لثقل الحزن الذي كان يقبله فقد استيقظ شعب الكويت مفجوعا لفقدان الملك الراحل سل بن عبدالعزيز رحمه الله في هذا اليوم غرقت شوارع الكويت وميادينها بجموع محبي الملك وخيم الحزن بكل أرجائها وانكسرت القلوب لرحل صجر الجزيرة العربية رحمه الله يوم الجمعة الماضي كان يوم الحزن والصمت الكئيب يوم الخسارة الفادحة ليس للمملكة العربية السعودية بل للكويت وأبنائها الذين عرفوا سيرة تاريخ هذا الملك الراحل العطرة حق المعرفة عندما اغتصبت وسلبت أرضهم فكان من أول الرافدين والمنددين لما تعرضت له دولة شقيقة ترتبط مع المملكة العربية السعودية بتاريخ عريق وأصيل فكان كالسيف بين ناظري المحتل له كلمته وموقفه وحضوره لقد طوى الموت علما من أعلام الملوك والقادة والزعماء العرب الملك الراحل عبدالله بن عبدالعزيز السعود الذي ظل مخلصا صادقا مع مبادئه ووعوده لأبناء شعبه طوى الموت الملك البرى الذي وهب حياته لأبناء مملكته فكان نموذجا للأخلاص والصدق ورمزا للشهامة والحكمة في مواقفه وأدواره كافة كما كرس حياته لدعم الدول الشقيقة والصديقة وحرص على استقرارها ومساندتها وبفقدانه رحمه الله فقدت الأمة العربية أحد عظمائها لا سيما في المشهد السياسي ولم الشمل العربي وإقامة الصلح بين الأخوة العرب وبرحيل ملك السلام لم ينطفئ نور المملكة العربية السعودية فجاء خير خلف لخير سلف الملك سلمان بن عبد العزيز السعود ملكا يحمل راية المملكة في مرحلة دقيقة تمر بها منطقة الشرق الأوسط فتولى مقالد الحكم ما يجسد امتدادا لرؤية المملكة العربية السعودية المتجذرة منذ بداية حكم آل سعود الذين أضاءت قناديلهم الأرض ورسمت حدود العطاء على مر السنين فعلاقة الكويت والمملكة العربية السعودية ستظل بإذن الله دائما في أبهى صورها بفضل حرس قيادتي البلدين والشعبين على هذه العلاقة وتنميتها وستظل الكويت قيادة وشعبا وعلى مر الأجيال القادمة تحمل في ذاكرتها صورة ملكا عظيم وذكراه العاطرة رحمه الله وأسكنه فسيح جناته تفوح برياحين العطاء خالدة خلود الشامخين الأوفياء في قلوب أهل الكويت وقلوب من يسكنها ترجمة نانسي قنقر